السلام عليكم. نتوما مزيانين بخير. غنشارك معكم واحد الطلبيه ديال Avon، اول مرة غنشاركها معكم. تشوفوا شنو جانا فيها. بسم الله. اول حاجة غنبداو بهاد الشامبوانيس اللي ديال Avon، معروفين هادو، مزيونين جميع انواع الشعر، وهذا الشعر مصبوغ، شي حاجة اللي مزيونه. mode démêleur ديالو معروفين بزاف ومطلوبين في السوق. هادو شامبوانيس. كاين هاد الكولونيا هادي بيرلا واللوسيون ديالها، شي حاجة فنه فنه وصيفيه، اللي بغاتها مرحبا. مزيونين بزاف هادوما للصيف. لوسيون متوفر. هدايا اللوسيون كدهنو بحال اللي عامله كولونيا، يعني كيكملها البحار وداكشي مزيون. النسمه كتسمى النسمه مع دابا الحرارة، بنادم كيبغي النسمه د الانتعاش. كاين هذا كوكو، كاين كريمات ديال اليدين Avon، شي حاجة مزيونه ديال l'avocat ود اللوز، زيت اللوز. كاين هاد الكولونيا هادي بنوتيه مزيونه، الريحة ديالها مزيونه بزاف. كاينه هادي مشدودة، خليوها حتى هي مزيونه. كاين كريمات ديال الرجلين، مع دابا الصيف بنادم الجلدة ديالو كتشحت، ضروري خصها الترطيب. هادي بيرلا اللي قلت معكم دابا. عاد كاين السيرومات ديال الشعر، الشعر المصبوغ، الشعر مورا الشيشوار، شي حاجة مزيونه. هادوما معروفين هادوما. كاين هاد الكولونيات هادو ديال Avon، هادو مطلوبين صغارين، كتهزها معاك في ال sac، النسيمه ديالها فنه، كيتقطعوا هادو بزاف. كاين هاد gel nettoyant، شي حاجة مزيونه، 3 في 1، يعني مرطب منظف وفي نفس الوقت كيخلي بشره مزيونه. كاين هادي écran solaire ديال Avon، اللي كيبغي شي حاجة خفيفة حتى هي مزيونه، 50 SPF. كاين هادي فن، هادي البنات شي حاجة صيفية وخفيفة وصغيره، تهزها معاك فيما مشيتي. مع دابا الصيف مشيتي للبحر خرجتي، شي حاجة مزيونه والريحه ديالها fraîche بزاف بزاف ورائعة، تديها ما تندمشي. هادي باقي منا كاين جوج، هادو مزيونين، هادو écran solaire. اذا البنات هذه هي طلبية Avon كيف كتشوفوا معايا، شي حاجة اللي مزيونه وصيفيه ومطلوبه بزاف في السوق، يعني غنية على التعريف. تابوانيس ديالها بالنسبة للسيرومات شي حاجة فنه، مع دابا الصيف بنادم كيصبغ شعرو les mèches، يعني مزيون هذا مورا البحر مورا الدوش، شي حاجة مزيونه بزاف ومطلوبه في السوق. كريمة ديال اليدين كذلك، مع دابا السخانه بنادم كيحتاج، يعني كيحادي في الماء بزاف، ماء البحر كينشفو. هذا لوسيون شي حاجة مزيونه في نفس الوقت كترطب الجسم، وفي نفس الوقت كتخلي النسيمه فنه فنه فنه. كاين كولونيا ديالها، هادو كولونيات اللي صيفيين، شي حاجة اللي مزيونه fraîche بزاف. يعني هادي. كيف قلت لكم هذه عاود مزيونه بزاف، شي حاجة مطلوبه، حتى هي صغيرة تديها معاك اما حبيت. كنحاول نشارك معكم هادوما شامبوانيس démêleur ديالو، شي حاجة متكامله، يعني ديتي شامبوان ديت démêleur ديالو باش شعرك هيدا كيستافد من الشامبوان، في نفس الوقت كيرطب، كيبقى شعر مزيون. بالنسبة اللي خصها عاود شعر مصبوغ، طبعا دابا ما كاينش اللي ما كيصبغش شعرو، ما كاينش احسن من هذا. هادو مزيونين حتى هاد الشركة هادي صراحة مزيونه، والمنتوجات ديالها معروفة، اثمنه مناسبة جدا، يعني ماشي شي ثمن اللي هذا. كيف قلت لكم من جلد الوجه. كاين حتى هاد لوسيون الحليب ديال البحر، قلت لكم هذا الحليب ديال الجسم كيرطب الجسم. كيف قلت لكم حنا باقيين في الصيف، يعني كندوشو بزاف، كنمشيو البحر بزاف، وكنرطبوا به الجسم كامل هدايا، يعني شي حاجة مزيونه من السيمه ديالو. عاود فنه كيبقى 48 ساعة الترطيب ديالو، و400 الميل، يعني يبقى لك سنين. شي حاجة مزيونه، الجودة ديالو بالتاريخ ديالو بكلشي ديالو. كاينين حتى كريمات ديال اليدين كيف قلت لكم، شي حاجة مزيونه مرطبه، شي حاجة مزيونه ديها ليدك، يعني ما كاينش اللي ما كيحتاجش الكريمة ديال اليدين، كريمة ديال الرجلين، ما يمكنش ما تحتاجهاش، شي حاجة اللي مزيونه بزاف. كريمة ديال الرجلين شي حاجة مغذيه. وواحد ملاحظة بالنسبة لافون، يعني حتى كتبدا تستعمل عاد كتحسب الوقت اللي غادي تسالي، حيت هي فيها تاريخ الانتاج، ما فيهاش تاريخ اللي كيسالي. يعني انت ملي كدير حاجة حتى كتفتحها ديك الساعة كتبدا تحسب لها، كل حاجة عندها الوقت ديالها. كاينه اللي 12 شهر عاد كتسالي، كاينه اللي كتبقى واحد المدة طويلة بحال دابا كولونيا، يعني ما كتحتاج لا شي تاريخ. شامبوان هي شامبوان فيه تاريخ الانتاج، يعني من نهار اللي غتفتحو ديك الساعة غتبدا تحسب له. يعني هذه ملاحظة مهمة، يعني كدير حاجة كتجبر فيها التاريخ، يعني دابا كيقول لك عقلك تالت، وهي كتكون عاد تعدلت، يعني انت ديك الساعة غتبدا تحسب لها. انا بيدي كان عندي هذا المشكل هذا، ولكن بعد استفسرت عليه وعرفت بانها عندها تاريخ الانتاج ماشي تاريخ الانتهاء، واي حاجة عندها واحد الوقت ديالها وكتسالي. كنجبر دائما هاد الدواره هنايا نوريها لكم، ها هي بحال دابا هادي ملي غتفتحها كتبقى عام 12 شهر، ولكن تقدر تبقى اكثر، حيت هي ها هي يعني من 12 عام حتى ل 12 تقدر تبقى اكثر من عام، يعني كتكون استعمال شخصي، انت كتقدر تتحكم بالحاجة ديالك. وهذه هي طلبية افون، نتمنى تكون عجبتكم. ما تنساوناش من j'aime و like واشتراك، شي تعليق مزيون، حتى طلبية اخرى وشي شركة اخرى ان شاء الله يا ربي.